بسم الله. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم مركز النعناع sirop نخدموه يجي مليح في الدار. نبداو على بركة الله. عندي لهنايا جوج كيسان تاع الماء، وعندي لهنا ربطه تاع النعناع راني غاسلتها ومنقيتها وقلعت لها العيدان تاعها، غسلتهم وغسلت النعناع ونشفته يكون ناشف ما يكونش مشمخ. ها هو. وعندي لهنا زوج كيسان تاع السكر، تشوفوه في صندوق الوصف المقادير. وعندي colorant خضر بذوق النعناع. نبداو على بركة الله. بسم الله. نبداو بال sirop، جوج كيسان تاع السكر، وجوج كيسان تاع الماء، نديروهم يغلو. نحركو السكر تاعنا. عندي مغرفه تاع الليم راني معصراته. بالسكر تاعنا ما يتحجرناش. نديرو فوق الغاز. هاو ال sirop تاعنا راه يغلي. نقلعو له هذا الرغاوي هادو باش يجينا صافي. من تشوف راه ثقيل يتقال غير شوية، نطفو عليه ونرمو نديرلو النعناع لهنا في وسط الكاسرون. هذا ال sirop يجي مليح، يجيك تاع برا ويجي نقي. راه يتقل شوية، كاش رغاوي ولا قلعوهم هكا باش يجي صافي. شوفوا كي غلا، ها هو راه غلا، راه تقل شوية. ملي تقلبوه هكا ديروا شوية في مغرفه وقلبوه لسطه يتلصق بين صبعيكم، هذاك هو راه مليح. نطفي عليه الغاز وندير النعناع. هذا غير عبر واحد، تبغوا نتوما ديروا زوج عبار يجيكم quantité كبيرة. ندير النعناع لهنا ونغطي عليه ونخليه حتى يطلق. انا نغطي عليه ومن بعد نعاود نولي لكم. هو العصير تاعنا راه تاع النعناع راه برد، دوك نروح نصفيه. نتوما ماذا بيكم تخلوه يبرد وتصفوه ونخلوه حتى يطلق هذاك النعناع تاعه. اهو بغيتو تخلوه هكا على طبيعته خلوه، بغيتو ديروا له ال colorant ثاني كيجي غاي. اهو شوفوا كاع طلق. ها هو كاع طلق شو كيجا. نديرو ال colorant الاخضر. اول عصير تاعنا ال sirop تاعنا واني درته في القرعة، جاني نص ليطره. شوفوا كي جا مركز. ها هو. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة ونجربوها. ولا كان عندكم ليمونات بيضاء تانيك تجيب من ليمونات بيضاء تجي مليحة. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.